حلمي وطيب الفال وابني هاجس في شاطئ الراحة وصلنا المفرق وأول شرارة للربيع الخامس شبت بناي في عمود البيرق. مساكم الله بالخير الجميع، الجمهور الحاضرين معنا في المسرح، ضيوف الشرف الكرام، أساتذتي أعضاء لجنة التحكيم. في البداية تحية إكبار لهيئة أبو ظبي للثقافة والتراث ممثلة بالأستاذ محمد خلف المزروعي. وسأبدأ من حيث يجب أن أبدأ. أنا يماني وافتخر باسمي وأصلي والنسب من حاضر السام العريقة موطن العرب الأصيل، حضرت شاعر مبتغاه الفوز وإحراز اللقب وهاجسي لا هبت رياحه تجيب المستحيل، والشعر عندي فطرة التكوين ما هو مكتسب، فطرة خلقها الله فينا جيل يلحق بعد جيل، لا حد من الفضة صنع شعره صنعته من ذهب ولا حضر شعري يكفي من معانيها القليل. لنه إلى روح الأصالة ينتمي أما وأب، وارض اليمن روحه وإحساسه وحبه ميل أرضا كساها الله بازهار الثقافة والأدب، ومن نسايمها ربيع الشعر يرشف سلسبيل تروي تفاصيل الطبيعة للنواظر عن كثب، صورة لأجمل وجه أبدع صنعها الرب الجليل، تتشكل أعشاب الروابي حول عينيها هدب، والورد بغصانه يداعب حمرة الخد الأسيل، والحقل يرسم من غصون البن وأوراق العنب لوحة بهالفلاح وإصراره يعانق للنخيل، كأنها في مجمع البحرين بسمة للعجب والبحر يحضنها كما يحضن على الصدر الخليل. وثغرها البسام يتناغم ببسمات الطرب، والبحر يضحك لابتسامة في قدومه والرحيل، إذا ابتسم للبحر الأحمر عاتب بحر العرب، وإن مالت النظرة الواحد بعدها الثاني يميل. أرض السعيدة جل من لجم المحاسنها وهب وزانها، والبس فراها ثوب الإعجاب الفضيل، أحبها حب الكلأ للما وهي عندي أحب من الولد والمال والدنيا وما فيها جميل، أقسم برب العرش والكرسي وما عنا احتجب، لو بدلوها لي بنصف الكون مرضى به بديل. بقولها صادق ومثلي لا تحدث ما كذب، والله على ما قلت بالشاهد وحسبي والوكيل. سلامتكم.